تخيل إن حد يبعتلك فيديو لنفسك وأنت واقف في صحراء، وحد بيتكلم من ورا الكاميرا بصوتك ويقولك لو أنت بتشوف الفيديو ما تجيش هنا، أنا مش لوحدي. يوم 31 ديسمبر 2025، يوم راس السنة، اتبعتلي فيديو مع لوكيشن معين لنفسي وأنا واقف في صحراء وفي حد بيتكلم من ورا الكاميرا. فانا اللي هو ما استوعبتش برضو ازاي، يعني انا رحت المكان ده امتى، ومين اللي صورني اصلا، ومين اللي بيتكلم ورا الكاميرا. فانا مش عارف اللي بيحصل. مره واحده الفيديو خلاص. فبعدها بشويه كده محمد بيكلمني وبيقول لي بص كده على الفيديو ده. لقيته بعت لي نفس الفيديو اللي كان مبعوت لي، بس المره دي محمد هو الموجود في الفيديو. طب ازاي؟ واللي اثبت لي بعد كده ان يعني ما في، يعني الحوار ده مش حد عامل عنها حوار، لا، ان مصطفى وعبد الله ومحمود جالهم نفس الفيديو وهم اللي كانوا موجودين فيه وبنفس الشكل وبنفس الرسالة. جمعنا احنا الخمسة وقعدنا. فمحمد بيقول لي في حاجة غلط. مصطفى رد عليه وقال طب هو ليه كلنا وليه نفس المكان؟ الكل سكت مرة واحدة. ببص على عبد الله، لقيت عبد الله مركز في الفيديو قوي. فبقول له هو ليه نفس المكان ظاهر في كل الفيديوهات؟ انا جيت قايل له انا والله ما اعرف، بس في سر في الموضوع ده واحنا لازم نعرف. قال لي طب احنا هنعرف ازاي؟ قلت له هو انت ناسي طيب اللوكيشن اللي كان مربوط مع الفيديو؟ قال لي لا مش ناسي. قلت له طب احنا هنمشي على اللوكيشن ده لحد ما نوصل المكان ده. فاحنا خلاص اتفقنا وهنطلع نمشي على اللوكيشن. بس محمود هو اللي كان فينا، يعني كان قاعد يعني متوتر وخايف. انا جيت قايل له مالك يا محمود، مش عايز تيجي ليه؟ قال لي انا حاسس ان يعني في حاجه غلط، انا حاسس ان لو رحنا المكان ده في حاجه هتحصل لنا هناك. قلت له طب تعالى بس ما تخافش من حاجه. المهم يعني من هنا لقينا محمود جاب معانا واتحركنا احنا الخمسه، مشينا على اللوكيشن لحد ما وصلنا المكان. نفس المكان اللي كان في الفيديو بالظبط، هو اللي احنا شايفينه دلوقتي. بس المره دي في كاميرا محطوطه ومفيش حد واقف، والكاميرا شغاله وبتسجل. وانا طبعا كنت جايب الكاميرا بتاعتي معايا ولسه هطلعها واصور. انا في حاجه غريبه بتحصل، الكاميرا شغاله وبتسجل. طب ازاي؟ وانا اقسم بالله ما لمست الكاميرا ولا شغلتها خالص. فانا كبرت دماغي ومش ما شغلتش دماغي على الكاميرا ده. هو الموضوع كان مرعب فعلا، هو انا ما لمستش الكاميرا ولا شغلتها اصلا. فالمهم احنا دخلنا الكهف اللي كان قدامنا، والكهف ده كان فيه ممر طويل بمعنى طويل يعني. اول ما دخلنا احنا كلنا في احساس غريب خالص، اللي هو مش اول مره، لا احنا جينا هنا قبل كده. فالموضوع كان مرعب بجد. واحنا ماشيين في الممر كده لقيت عبد الله بيتكلم بصوت، يعني بصوت اللي هو خايف من حاجه، او صوت يعني كان متوتر من حاجه وكده. فانا بقول له في عبد الله مالك؟ قال لي بص كده. فانا ببص له لقيته مطلع تليفونه بيوريني فيديو. انا لما شفت الفيديو ده عينيا برقت. طب ازاي يا جدعان؟ احنا في حد مصورنا احنا الخمسه واحنا داخلين الممر. مين اللي صورنا؟ ما احناش عارفين. فاحنا خلاص قربنا على نهايه الممر وخلاص هنطلع منه. فجاه مره واحده يظهر كلام على الحيطان كده، مكتوب على الحيطه ايه بقى؟ اللي شاف لازم يكمل. فمحدش فينا فاهم حاجه، يعني ايه اللي شاف لازم يكمل؟ محدش كان فاهم الحاجه ساعتها. فمره واحده الصوت مرعب اشتغل في الممر. الصوت كان مرعب بطريقه يعني محدش فينا واقف، لا احنا الخمسه خدناها جد لحد ما طلعنا من الممر، ولقينا نفسنا احنا الخمسه واقفين قدام اوضه كبيره كده وواسعه، وفي كاميرا شغاله وبتعرض بس مباشر. بس في حاجه غريبه، ان الكاميرا جايبه 5 اشخاص واقفين، وفي شخص من الخمسه دول مرمي على الارض. فاحنا اللي هو ازاي؟ انتوا تحسوا ان الكاميرا دي يعني شغاله في اللي هو يعني شغاله في زمن غير الزمن. احنا الخمسه واقفين مفيش فينا اي حاجه، كلنا واقفين على كده، مفيش فينا حد واقع على الارض. مره واحده مصطفى يجي واقع على الارض مرمي في ريحه، نفس اللي كان في الكاميرا بالظبط حصل. طب ازاي؟ بعد ما مصطفى ما وقع على الارض احنا كلنا اتخضينا واتصدمنا. طب ازاي يا مصطفى؟ نيجي نفوق مصطفى مش عايز يفوق خالص. فانا جيت بص على الكاميرا كده،
لقيت ان الكاميرا 5 اشخاص اللي واقفين، شخص وقع على الارض و3 اختفوا. انا جيت ببص جنبي كده، احنا واقفين زي ما احنا مفيش اي حاجه. مره واحده الكاميرا تيجي لفه وفي صوت يطلع من ورا الكاميرا ويقول لك ايه بقى، انت شفت النهايه دلوقتي عيش. قبل الفيديو ما يخلص انا جيت بص للكاميرا كده، وانا جيت هامس بكلام كده وجيت قايل ايه، لو انت بتتفرج ما تكملش.